اي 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 اي، شفتوا حق اللي فتيت كي تهضر المروك يقول لك ياك عميل المخزن. هي انا عميل المخزن، هي عميل المخزن. شتي الافتتاح في طنجة اليوم؟ يا رب يا يما. شتي الافتتاح اليوم؟ ياي نار حمراء، نار. حتى حنا نهار داروا الافتتاح في نيلسون مونديلا، هذوك النيران يديروا هاك. قول حزاق. شعلوها في طنجة، شعلوها اليوم عاد، والله الا شعلوها بصحتها. الله غالب، الله غالب، حاكمتنا عصابة حاكمينها الفوايوات. الله غالب، الله غالب، الله غالب، خاوتنا المغاربة الله غالب حاكميننا حنايا. المغاربة خاصكم تعرفوا باللي الجزائر عطاوها بطولة على قد ال niveau ديالهم، ال niveau ديالهم هو الشان، ما يمكنش يفوتوا معاهم الشان، حتى من كأس افريقيا ما يقدروش عليه. يا كاس افريقيا خلاص 2025 في المغرب، 2025 في المغرب خلاص هزنا الماء. الموندياليتو كتعطي غير للدول اللي واصله واللي متقدمه، افتخروا بريوسكم. الجيران تيحلموا ينظموا الموندياليتو وحنا نظمناه 3 ديال المرات. وعلاش نظمناه 3 ديال المرات؟ حيت الفيفا كتعامل مع مملكه وماشي قشله ديال العسكر. شفتوا المغاربه الغلط اللي درنا، ولينا كنقارنوا ريوسنا مع هادو، عطيناهم قيمه وخلينا الناس يعرفوهم. المغرب مشهور عالميا والكراغله حتى شي واحد ما كيعرفهم. باش يكون عندها اسم وتشهر خاصها ضروري تبقى في مشاكل مع المغرب. غنبسطها لكم باش تفهموا اكثر. المغرب ترشح بزاف ديال المرات باش ينظم كاس العالم، وديما كينافسوه بلدان كبار فحال الميريكان، المانيا وفرنسا. منين كترشح راسك للتنظيم ديال كاس العالم كتولي الدول ديال العالم كامل كدوي عليك. داكشي علاش الكبرانات خاصهم يبقاو ديما في مشاكل مع المغرب. نتوما كتقولوا ما عندكمش الفقر ودولة غنية، علاش عمركم ما ترشحتوا لكاس العالم؟ واش عندكم بحال هادشي بعد اللي كتقارنوا راسكم بالمملكة الشريفة؟ الموندياليتو راه غير التسخينات ديال كان 2025 اللي غادي تنظم في المملكة المغربية الشريفة. حنايا الأصل وهما التقليد. قرن 14 سافر وجال العالم وقطع مسافة اللي كتزيد على 100,000 كيلومتر بفضل هاد الرحلات اللي دار والناس اللي تلاقى. تمكن ابن بطوطة باش يكون صلة وصل كتجمع ما بين الشعوب والثقافات. هاد الشخصية التاريخية المغربية كانت من الأوائل اللي خلت المملكة المغربية منفتحة على العالم. First of February, it's past midnight, I can't sleep, I've got my Morocco scarf on. Tomorrow, I'm travelling back to the country I fell in love with at the World Cup. We've made it to the hotel, we're here in Morocco, and take a look at this view. Welcome to Tangier. Wow. That is just spectacular. Dude, I'm a big fan. Thank you. I'm a really big fan. Even the security guards are recognizing me now. This is amazing. Wow, it's all dark. Let's have a look. Oh my God. This is insane. Welcome to the Club World Cup in Morocco. See you. This is insane. السلام عليكم. في أرض الحضارة، أرض التاريخ، وأرض الأمجاد الخالدة. نحن أحفاد يوسف بن تاشفين، نحن أحفاد المختار السوسي، ونحن أحفاد بن بطوطة. المغرب ينجح في إبهار العالم بمناسبة افتتاح كأس العالم للأندية المنظمة في المغرب للمرة الثالثة. هذا الحفل حضرت له 45 ألف متفرج في ملعب طنجة. بدأ الحفل بهذا الطفل الصغير الذي رحب بالعالم بمختلف لغات العالم. هذا يبين بطبيعة الحال قيم التعايش والتآخي الذي تتميز به المملكة المغربية. كما كان الحفل مناسبة لإبراز الثقافة المغربية، كما تشاهدون هنا القفطان المغربي، هنا الأقواس المغربية، وهنا الزليج المغربي، وهنا كذلك الواحات المغربية بصحرائها الشاسعة الذهبية. كان الحفل كذلك مناسبة بحضور الناخب الوطني وليد الركراكي الذي ألقى كلمة أمام الجمهور الحاضر في الملعب، وكانت كلمته الشهيرة سير سير التي تفاعل معها الجمهور. فنحن سائرون يا وليد إلى التقدم، سائرون نحو النجاح، وسائرون نحو الازدهار في هذه المملكة الشريفة. كما تميز الحفل بتكريم الأسطورة البرازيلي بيليه الذي توفي سنة 2022. هذا التكريم الذي تفاعلت معه الصحافة البرازيلية التي شكرت المملكة المغربية وشكرت كذلك المشرفين على التنظيم بهذا التكريم للاعبها الأسطوري. كما تميز هذا الحفل بحضور النجم المغربي ديزي دروس الذي غنى أمام الجمهور أغنية الكورة حنا ماليها وأغنية سير سير بنسختها المغربية. المغرب وافتتاح أسطوري، افتتاح تاريخي، افتتاح ولا أروع لكأس العالم للأندية. النهاردة التنظيم المغربي بيكون على أعلى مستوى. النهاردة المغرب بتقدم ثقافتها للعالم كله، بتقدم الثقافة المغربية والعربية والإفريقية، بل وما نسيتش العالم كمان. النهاردة المغرب بتكرم الأسطورة البرازيلية بيليه، أكثر لاعب حقق كأس العالم ب3 مرات. النهارده بنشوف النموذج المغربي متمثل في وليد الركراكي وهو بيقول لهم ديروا النية وسير. النهارده بنشوف اعلام ريال مدريد واعلام الهلال السعودي واعلام الاهلي المصري. النهارده كان في مزيج جميل جدا من الجماهير اللي حاضره، الجماهير المصرية كانت متواجدة والجماهير المغربية والجماهير العربية قدام الشاشات وفي الملعب وفي كل مكان. تحيا المغرب، تحيا المغرب. اخوان السلام عليكم. علاش اخويا هذاك الافتتاح؟ علاش درتو هذاك الشيء؟ علاش اخويا هذا الشيء كامل؟ علاش اخويا التمجيد هذا؟ علاش كي غادي نديرو مع ديك الجاره دابا؟ هاي الجا ما سكتهم اخويا على ديك الافتتاح اخويا، هما مرضو عاوتاني. كي غادي نديرو ليهم دابا؟ اخوان، افتتاح عالمي بمناسبة كأس العالم للأندية، وهذا كيزيد يشرفنا ويخلينا نفتخروا بأننا الحمد لله مغاربة، وبأننا الحمد لله من هذه البلاد الطاهرة. والحمد لله ملي كتشوف الافتتاح وكتشوف ثقافات لا فكريا ولا فنيا اللي كاينه في المغرب واللي كتزدهر بها الحمد لله المغرب، راه كتبقى غير تحل. والله الا كتبقى غير انت مغربي تبقى حال فمك. 12 لون موسيقي، يا سلام. انت كتمتع في هاد الصور هادي، كتشوف الحضارة ديال المغرب من صوره لصورة. عالم كيبغيك، راه الله سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى الا بغى العبد كيبغيه، اي واحد في الدنيا كيبغيه. والله سبحانه وتعالى داكشي داير لينا، اي واحد في العالم كيبغينا كما كان الجنسية ديالو، الحمد لله. لهذا هاد البلاد هادي راه بلاد الشرفاء وبلاد الكرماء، والله ينصر سيدنا والله يبارك في عمر سيدي. والحمد لله كما كنقول وكنعاودها باننا زادينا وكنا مغاربة، فيكفينا فخر. تظاهرة عالمية، كنمشيوش نشوفوا شي حاجة ما قل منا، كنشوفوا الحمد لله اللي كبيرة هي اللي كناخذوها الحمد لله. وهادشي ماشي جديد علينا، والحمد لله جاي الاحسن، والحمد لله جاي اي حاجة زوينة جاية ان شاء الله باذن الله. وكنصيحه بين قوسين، الله يرحم الوالدين لاي مغربي كيتفرج وشاف هذا الفيديو هذا، الا بغى شي واحد دوا ولا قال شي كلمة ماشي تلهيه مثلا في المغرب، حاول تشوف المستوى ديالو واش تجاوبو ولا، ولا كان هو في الهم وهو في الغدايد، لاش غادي دير عليه فيديو تخسر من وقتك؟ سير كمل طريقك اصاحبي. راه بغيتي تهضر راه خاصك تهضر مع واحد عاقل، تهضر مع واحد يكون واعر، niveau واعر، مجهد، تحس بيه بانه راه مجهد. تهضر مع واحد ناقص في العقل غتولي بحالو. هذا المغاربة الحمد لله ديما كيشوفوا في المستويات الكبار. وتحية لاي مغربي.